بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصلى الله تعالى على النبي الكريم. هذا الموضوع الذي نحن بصدده اليوم موضوع يهم العلماء والباحثين والمحققين في هذا الزمان. عقدت مؤتمرات وندوات عالمية في البلاد العربية وفي الهند حول هذا الموضوع عدة مرات. اختلف العلماء، اختلفت الآراء حول قضية اعتبار الحساب الفلكي لإثبات القمر. هذا موضوع دقيق ومهم، لا بد لنا أن نأخذ بالأصالة من النصوص الشرعية ومن بعض الجوانب المعاصرة التي لا تخالف النصوص الشرعية، وهذا جمع حسن. فأريد أولا أن أعرف الموضوع وأعرف لكم حقيقة القمر، رؤية القمر في ضوء الأحاديث النبوية الشريفة والآيات للقرآن الكريم. أولا، إن هذا الدين الذي جاء به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم دين فطري، دين سليم، دين لا تعقيد فيه ولا غموض ولا التباس فيه ولا إشكال. دين ساذج، دين يلائم طبيعة البشر، دين يواتم وفطرة الإنسان، يوافق الفطرة السليمة الصحيحة والعقل الصحيح والقلب الصادق السليم. إن الله سبحانه وتعالى أعطانا عبادات مؤقتة مربوطة بالأوقات والزمان. الأوقات والزمان من صنع الله الذي أتقن كل شيء، ومن خلق البارئ الكريم، وهو يحكيه تعظيما لشأنه وفخرا واعتزازا لأمره. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض. ذكر هذه العدة كنظام فطري كوني منذ أول خلقه لهذا الكون إلى يومنا هذا. 12 تقسيم الزمن في 12 شهرا حتى يتكون به سنة. شيء علمي ودقيق جدا. هناك نظامان لمعرفة الزمان. أولهما نظام شمسي ما ينسب إلى الشمس وهو نظام ميلادي، والثاني نظام قمري ما يسمى بالنظام الهجري اليوم، غير أن هذا النظام كان رائجا قبل النبي صلى الله عليه وسلم في جزيرة العرب على حساب القمر. الفرق بينهما أن النظام الشمسي هو يتعلق بدوران الأرض حول الشمس دورانا كاملا، وهذا يتم في سنة. لكن تقسيم الأيام للشهور وتحديد الأيام للشهور في هذا النظام دقيق جدا، محسوب مقدور، ولكن ليس دقيقا باعتبار تقسيم صحيح سالم كامل من حساب الدوران في الفلك. من حساب الدوران في الفلك هذا النظام ليس بمدقق، لأن هناك بعض الأيام زائدة من نظام الدوران فيزيدونها في بعض الشهور، أو لا تكون الشهور متواصلة مترابطة أو متكاملة من حيث الحساب الفلكي ودوران الأرض حول الشمس. على عكس ذلك النظام القمري هو مدقق جدا
غير أننا نراه في مشكلة، نظام قمري ليس بمدقق، لماذا لا نعود إلى النظام الشمسي؟ هناك حكم. نظام قمري نظام دقيق جدا. النظام القمري الشهور في السنوات القمرية وفي النظام القمري دقيق جدا، كل شهر على حسابه بالنظر إلى القمر وربط القمر بالأرض. لذلك لا ترى في الشهور القمرية خللا وزيادة ونقصانا من حيث دوران الفلك للسماوات. ترى أن الأرض والقمر دائرتان حول الشمس معا. الأرض تدور حول الشمس والقمر يدور حول الأرض، هذا معلوم وبديهي. المهم كيف ربط الله سبحانه وتعالى النظام القمري كنظام لأحكام وشريعة وعبادات ديننا المربوطة بالزمان والأوقات. عندنا نظامان وأمران من العبادات، أحدهما الصلاة والثاني الصوم. الصلاة تتعلق بنظام شمس، دوران يومي للشمس. أما الصوم والحج فهما يتعلقان بالنظام الدوراني الأرض حول الشمس سنة، وهذا نظام دقيق جدا لا يتأخر ولا يتقدم شيئا. الله سبحانه وتعالى يقول عن هذين كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الشمس والقمر آيتين من آيات الله. الشمس والقمر كلاهما يدوران حول الأرض والقمر يدوران حول الشمس. المهم والشاهد هنا كيف عين الله النظام القمري للصيام والحج ولم يجعل النظام الشمسي، في حكم كثيرة ذكرها العلماء. أذكر بعضها. كما ذكرت سابقا أن النظام القمري أدق بالنسبة للشهور من حساب دوران القمر حول الأرض حسابا فلكيا، ما لا يوجد في النظام الشمسي. الثاني من الحكم إن الله سبحانه وتعالى أراد السهولة للإنسان. الله سبحانه وتعالى جعل اليسر في هذا الدين. لو جعل أيام معينة من حساب النظام الشمسي لكان الصيام في بعض البلدان يسيرة وسهلة جدا، وفي بعض البلدان صعبة وشاقة جدا لا تتغير. مثلا إذا كان الصيام معينة في شهر مايو أو يوليو فإنه شاق جدا علينا على آسيا، ليس لنا خاصة، للآسيا عموما. فهذه الشهور عندنا صعبة جدا، حارة شديدة. لو كانت كل الحياة تدور حول الصيام في هذه الشهور فيشق على الإنسان كثيرا. غير أن هذه الشهور نفسها في إفريقيا وفي بعض البلدان باردة جدا جدا، فربما يشق عليهم من حيث البرد الشديد. لا يشق عليهم بل يسهل عليهم، لأن الأيام صغيرة والصوم لا مشكلة فيه لهم. غير أن هذه الأيام تتبدل في كل المواسم، تتغير في كل المواسم تسهيلا للعباد ورحمة من الله سبحانه وتعالى للإنسان، وغيرها من الحكم لا أخوض فيها. آتي إلى الموضوع. النظام القمري مدقق، معلوم، محسوب. ماذا يعطينا الدين من حساب القمر للصيام؟ ماذا يطلب منا وماذا يقول لنا آيات القرآن الكريم والسنة النبوية؟ أولا نلقي الضوء على ذلك.
إن الله سبحانه وتعالى ذكر في القرآن الكريم عن رمضان شهر رمضان، الشهر، وقال عن هذا الشهر: فمن شهد منكم الشهر فليصم. فمن شهد، هذه آية مهمة، فمن شهد منكم الشهر فليصم. من وجد وحضر في هذا، ما هو تفسير شهد؟ من حضر في هذا الشهر يجب عليه الصوم، من عرف هذا الشهر فيجب عليه الصوم، من رأى هذا الشهر يجب عليه الصوم، من وجد هذا الشهر يجب عليه الصوم، باعتبار تفسيرات وأقوال مختلفة تختلف النتائج. وكذلك ترى عن الحج من الله سبحانه وتعالى آية في الصفحة التالية: يسألونك عن الأهلة، هلال أهلة، قل هي مواقيت للناس والحج. أهلة جمع هلال، وهلال هو أول قمر يطلع على الإنسان ويراه الإنسان بنظره، فهو هلال. أما الأحاديث فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غم عليكم فاقدروا له، أو قال: فأكملوا عدة شعبان 30. هذا الحديث الذي نقل عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما، فأكملوا عدة شعبان، روي عن ابن عمر أيضا وعن ابن عباس وعن عدد من الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين. إذا رأينا في الأحاديث ودققنا النظر في الروايات التي جاءت عن النبي صلى الله عليه وسلم في أمر الرؤية، وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث: لا تصوموا حتى تروا الهلال ولا تفطروا حتى تروه. في هذا الحديث بيان النفي والإثبات. أولا، لا تصوموا إلا إذا رأيتم. وهناك حديث يقول النبي صلى الله عليه وسلم: الصوم يوم يصوم الناس، والفطر يوم يفطر الناس، والأضحى يوم يضحي الناس. الجماعة أيضا معتبرة. الخطاب هذا للأمة، الخطاب هذا للأمة. فماذا نأخذ من هذه الأحاديث من الأحكام نحو عد الأيام للشهور القمرية بالرؤية المجردة أو بالحساب المدقق المعلوم؟ هذا بحث دقيق وذو شعوب. إذا خضنا في هذا الموضوع يجب علينا أن نعرف بعض الأمور الأساسية، منها معرفة معنى فاقدروا له في الحديث النبوي الشريف. هذا الحديث هو الذي جاء بسلسلة النافع مالك عن نافع عن ابن عمر، سلسلة ذهبية فيها جاء فاقدروا له. وفي الروايات الأخرى عن ابن عمر أيضا في سند آخر من غير هذا السند ومن الصحابة الآخرين جاء: فأكملوا عدة شعبان 30. فاقدروا له، ما معنى هذا؟ فاقدروا له. المحدثون اختلفوا في تفسير هذا اللفظ. بعضهم يقولون فاقدروا له معناه ما يفسره الحديث الآخر، وهو فأكملوا عدة شعبان 30. فأكملوا عدة شعبان 30 تفسير لفاقدروا له. وهناك رأي آخر يقولون فاقدروا له معناه فإن غم عليكم حيث وقع الضيق بسبب السحاب، إذا وقع الضيق بسبب السحاب فخذوا بالحساب القمري، خذوا بالحساب القمري. فاقدروا، احسبوا القمر. أين القمر؟ أين الحساب؟ هذا أيضا تفسير وشرح لهذا الحديث. ثم أنا آتي إلى علم الفلك حتى أربط بينهما وأفسر الآراء والأقوال. علم الفلك وعلم
لمعرفة مسارات الأجرام السماوية وعد أيامها وحساب سيرها وظهورها وغروبها. هذا العلم كان يسمى سابقا بعلم الهيئة. أنا أكرر التعريف: علم لمعرفة المسارات للأجرام السماوية وعد أيامها وحساب سيرها وظهورها وغيابها. هذا هو تعريف لعلم الفلك، وهذا العلم كان يسمى سابقا بعلم الهيئة. ما هذا العلم؟ خاصة ما يتعلق بالقمر والأرض والشمس. لابد أن تفهموا هذا. أنا أظن أنكم تعرفون هذا سابقا، لعلكم قرأتم هذا الموضوع في أسترونومي. هذا الموضوع موجود فيه. أنا أذكره مجملا حتى يمكن لكم أن تفهموا الموضوع وعلم الفلك وربطه بالأحاديث النبوية الشريفة وبالشريعة. هذا العلم دقيق جدا الآن في هذا الزمان بالآلات والتكنولوجيا. هذا العلم يبين لنا كيف يدور القمر حول الشمس، ثم كيف يدور الشمس حول الأرض، كيف تدور الأرض مع القمر حول الشمس. هذا دقيق ومعلوم جدا، حتى يعرف كل ثانية للقمر وللأرض وللشمس. أين القمر الآن في هذه الثانية؟ وأين يكون في الثانية الآتية؟ للقمر منازل الله أخبر عنها: قدرناها منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. وأصحاب علم الفلك يقولون أن للقمر 28 منزلة، 28 منزلة للقمر. ينتقل القمر من منزلة إلى منزلة ثانية في هذه المنازل. القمر يدور حول الأرض، ويدور حول الأرض بترتيب دقيق جدا وعجيب، حيث لا يأتي القمر أمام الشمس حاجبا بين الأرض والشمس. وإذا وقع هذا، وهو معلوم بحسابات، فيقع الخسوف، يقع الخسوف. وإذا حالت الأرض بين الشمس والقمر تقع الكسوف، كسوف القمر وخسوف الشمس. ولكن القمر يدور بهيئة يعني دورانية حول الأرض، لكن شبه مائل إلى التحت، حتى لا يكون هناك يعني حجاب بين الشمس والأرض. الأرض أيضا تدور، لو لعلكم رأيتم هذه الفيديوهات، الأرض تدور بدوران سريع، حتى الأرض يعني تتحرك وتدور في يوم نحو 40,000 كيلومتر في يوم واحد يدور. ومعه القمر يدور حول الأرض، هكذا تدور الأرض، وهكذا يدور القمر، وكلاهما يتحركان ويجريان في فلك، هذا الفلك يجريان فيه، حتى يأتي باعتبار إلقاء الضوء على القمر رؤية القمر. كم نرى القمر؟ متى نرى القمر؟ نرى باعتبار إلقاء ضوء الشمس على القمر. فإذا كان الضوء يلقى على جانب منه فنرى الهلال،
فإذا ازداد هذا ازداد القمر حتى وصل إلى الليلة 14. فإذا وصلت إلى ليلة 14 تبدو كل الشمس، كل القمر. ثم بعد ذلك ترى يعني أن الجانب الآخر الذي لم يكن في الهلال هو يرى عند انتهاء غروب القمر، هكذا باعتبار إلقاء ضوء الشمس على القمر، حتى يأتي يوم وهو يوم 28 بعد ليلته، أو في ليلة 28 يغيب القمر عن الأرض، يغيب حتى يأتي لحظة واحدة، في لحظة واحدة يكون القمر لا يلقى عليه الضوء حتى يرى القمر من الأرض، فهذا غياب القمر من الأرض مطلقا كاملا. ثم يطلع قمر جديد وهو يسمى في علم الفلك نيو مون، القمر الجديد. هذا القمر الجديد الذي يطلع هذا طلوع القمر، لكن في هذا الطلوع لا يمكن للإنسان أن يرى القمر من الأرض. من الأرض لا يمكن لنا أن نرى هذا القمر إذا طلع، ما يقول لنا الحساب الفلكي طلع القمر، فليس معنى ذلك نيومون أن الإنسان يمكن له أن يراه، حتى يقول علماء الفلك إذا تجاوز القمر عن حده لنيومون من بدرجة 4 درجات 4 degree، إذا زاد من مكان طلوعه فيمكن، هذا أقل أقوال، يمكن من الأرض أن يرى القمر. بعد هذا يمكن من الأرض أن يرى أهل الأرض القمر، هذا أول وقت، وهذا يكون تقريبا ب8 ساعات. بعد نيومون ب8 ساعات يمكن لأهل الأرض أن يروا القمر من الأرض. طيب، هذا تعريف عن علم الفلك وعن طلوع القمر وربط القمر بالأرض. الموضوع هنا هذا الحساب الدقيق الذي أذكره هو معين جدا. يقول الحساب الفلكي أن القمر يصل إلى حده الأخير حتى يأتي نيومون في 29 يوما و12 ساعة و44 دقيقة و3 ثواني. بهذا التحديد، أنا أذكر هذا لأجل أن تعرفوا التحديد الدقيق في علم الفلك، بهذا التحديد الفلكي الدقيق يصل القمر، ثم يطلع قمر جديد. هذا الحساب الذي يخبرنا عن هذه التفاصيل، عن طلوع القمر، غروب القمر، واللحظة الأخيرة للقمر. هل يمكن لنا أن نعتبر هذا الحساب الفلكي لإثبات طلوع أو ظهور القمر شرعيا للصوم وللحج أم لا؟ هذا الموضوع خاض فيه العلماء قديما وجديدا. العلماء القدامى جمهورهم ينكرون أو لا يعترفون بالحساب الفلكي لإثبات الشهور القمرية، خاصة شهر رمضان وشهر ذي الحجة. لماذا؟ لأنهم يأخذون بحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: نحن أمة أمية لا نحسب ولا نكتب، الشهر عندنا هكذا. فعل هذا 3 مرات، ومرة ثانية أخرى الشهر عندنا هكذا، مرة ثانية
أغلق أصبعا واحدا وقال هكذا. أشار عندنا هكذا، نحن أمة أمية لا نعرف إلا هذا الترتيب 30 29، هذا فقط عندنا، صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. الجمهور من القدامى يأخذون بهذا ويقولون لا عبرة بالحساب الفلكي لإثبات القمر، لكن من القدامى أنا ذكرت تفسير فاقدروا له عند بعض العلماء لمعرفة حساب منازل القمر والحكم به. يقول من القدامى من التابعين مطرف ابن عبد الله الشخير رحمه الله، هذا منسوب إليه أنه يفسر بهذا التفسير، غير أن الإمام ابن عبد البر رحمه الله نفى هذا القول عن مطرف، هو الذي نفى عنه وقال هذا القول غير صحيح بالنسبة إلى مطرف ابن عبد الله الشخير. لكن هذا القول منقول إلى أبي العباس ابن سريج الشافعي البصري، منسوب إليه، وهذا ما يقول من الشافعية من القدامى، بعده جاء من أتباع التابعين هذا الشيخ. ويقول من المحدثين هذا القول ابن قتيبة رحمه الله، وكذلك يقول من المتأخرين شيئا منهم العلامة تقي الدين ابن السبكي رحمه الله، وغيرهم من بعض العلماء الذين أجازوا الأخذ بالحساب الفلكي إن غم عليكم خاصة، غير أن الإمام ابن حجر العسقلاني رحمه الله في فتح الباري يعني نقح هذه الأقوال من هؤلاء الأئمة، وأبدى أن هذه النسبة إلى هؤلاء الأئمة ليست جيدة، أو لم يعتبروا هذا، لم يقولوا هذا. لكن الشاهد أن عبرة بمنازل القمر هو في الحقيقة كلام عن علم الفلك. متأخرا اختلف العلماء في هذا الموضوع، حديثا وفي عصر جديد، في الأخذ بالحساب الفلكي أو في رفض الحساب الفلكي لإثبات الشهور القمرية. إلى الآن كثير من العلماء، من علماء ديوبند ومن علماء العرب ومن علماء الأزهر سابقا، هم رفضوا الاعتبار بالحساب الفلكي لإثبات الشهور تحديدا. يعني لا يمكن لنا أن الحساب الفلكي إذا قال أن القمر يمكن أن يرى، طلع ليس يمكن أن يرى من الأرض اليوم في هذه الليلة. والعجيب جدا أن القمر نيو مون الجديد، القمر الجديد لا يكون في الليل بعد الغروب، القمر الجديد يكون للدنيا مرة واحدة، وهذا القمر الجديد قد يكون في الصباح، قد يكون في الظهيرة، قد يكون في المساء، قد يكون في المغرب، قد يكون في العشاء، قد يكون في نصف الليل، قد يكون قبيل الفجر، هذا يدور في أي وقت يمكن أن يكون، وبعده ب8 ساعات تقريبا على الأقل يمكن لأهل الأرض أن يروه. وهذا الوقت يتغير باعتبار البلد. القمر طلع مثلا باعتبار الساعة الهندية في 9 ليلا، جاء نيو مون، فهذه 9 ليلا هي 9 صباحا في أمريكا، فيمكن لهم أن يروا الهلال بعد 8 ساعات بعد الغروب فورا عندهم، ونحن لا يمكن لنا أن نراه إلا في اليوم التالي بعد الغروب، لأن الشمس ضوءها شديد، فبسبب ضوء الشمس الكثير لا يمكن لنا أن نرى القمر بمجرد العين. القمر موجود، نيومون جديد موجود، لكن لا يمكن لنا أن نراه بعيوننا باعتبار اختلاف الأماكن والبلدان والساعات في البلدان. يختلف وقت نيومون، لكن القمر الجديد يطلع مرة واحدة للدنيا كلها، لا يمكن لنا أن نرى بعد ذلك فورا إلا بعد 8 ساعات أو أكثر.
أنا أقول إذا رأينا هذا فلا يمكن لنا أن نحدد الحساب الفلكية لإمكان رؤية القمر من كل بلد. الإمكان بمعنى إثبات، أما إمكان الرؤية فعلم الفلك يخبرنا تحديدا اليوم في الهند يمكن أن يرى القمر. علم الفلك يقول هكذا. علم الفلك يقول لا يمكن اليوم أن يرى أهل الهند اليوم القمر، لا يمكن، لن يمكن، ينكرون. هكذا نرى في علم الفلك تحديدات ومواقف عن ظهور القمر لأهل الأرض. يمكن أن يرى القمر اليوم في السعودية ولا يمكن أن يرى في الهند. ماذا نفعل في هذا الأمر؟ إذا كان الأمر كذلك فماذا نفعل؟ العلماء اختلفوا. أنا ذكرت أن كثيرا من العلماء رفضوا هذا ولم يقبلوا الحساب الفلكي لإثبات ظهور القمر. يعني إذا قال علم الفلك أن اليوم يمكن رؤية القمر من لكناو لكن الشهادة لم تحصل من الناس للرؤية، فهل نعتبر إمكان الرؤية بالحساب الفلكي أو نأخذ الشهادات من الناس ونحكم عليها؟ هذا موضوع. يقول الجمهور لا نعتبر هذا ولا نقول به، هذا هو مفتى به عند الكثيرين من الفقهاء. لكن بعض العلماء المحققين الباحثين الجدد المعاصرين أمثال الدكتور يوسف القرضاوي وكذلك قبله الإمام أحمد محمد شاكر رحمة الله عليه وكذلك الدكتور مصطفى الزرقاء وعدد من العلماء أثبتوا هذا وقالوا نأخذ بالحساب الفلكي لإمكان ظهور القمر واعتباره رؤية. الشيخ القرضاوي كتب في كتابه كيف نتعامل مع السنة النبوية هذا البحث، وكذلك الدكتور أحمد محمد شاكر رحمه الله كتب هذا الموضوع في كتاب مستقل له أوائل الشهور العربية، هل يجوز إثباتها بالحساب الفلكي؟ هذا اسم كتابه. ومباحث ومقالات في المؤتمرات، مجلس تحقيقات شرعية عقدت في ندوة العلماء، ومجمع الفقه الإسلامي في السعودية في جدة، وهناك مؤتمر في أمريكا عن هذا الموضوع. مؤتمرات عديدة ومقالات وبحوث أعدت وألفت لها، ترى فيها هذه الأبحاث عند العلماء. هؤلاء العلماء الذين يثبتون ويقولون أن الحساب الفلكي معتبر، ما دليلهم؟ أنا أذكر خلاصة دلائلهم وموقفهم في عدة نكات. إنهم يقولون إن الرؤية وسيلة من وسائل معرفة ظهور القمر. الله سبحانه وتعالى جعل الرؤية البصرية وسيلة لمعرفة القمر، والله سبحانه وتعالى جعل هذه الوسيلة لأنها لم تكن عندهم وسيلة سواها. ليس حصر الوسائل في هذه الوسيلة، أو ما جعلت الرؤية البصرية مقصدا، بل إنها وسيلة. الوسائل تتغير، الهدف واحد، الهدف معرفة ظهور القمر. وقول النبي صلى الله عليه وسلم إننا أمة أمية، هذا خاص بالعرب الموجودين في ذلك الزمان، إنهم لا يعرفون الحساب وليس عندهم علم بذلك، فهذا الأمر كان خاصا بهم
ما دعا النبي صلى الله عليه وسلم إلى أن تبقى الأمة بعده أمية، بل تتعلم، تحسب، تعرف وتدقق حتى تعلم منازل القمر وتحسب الحساب الفلكي. لم ينكر على ذلك. ويقول بعض منهم، ليس كلهم، هذا دليل، ألا ترى إلى النظام للصلوات كيف ترى؟ هل ترى إلى الشمس كل وقت؟ هل طلعت؟ هل زالت؟ هل غربت؟ أنت لا ترى، بل تعتمد على الساعات، تعتمد على الحساب الذي حسبه العلماء الفلك الجدد، أنت تعتمد عليه. كذلك يعتمد على أقوال علماء الفلك في الحساب الفلكي القمري. ويقولون إن في قديم الزمان كان المنع من هذا بسبب، والسبب أن علم الفلك إذا كان موجودا عندهم ما كان موجودا، هو كان في يد علماء التنجيم أو نجوميين. عندهم كان هذا العلم وهم يخبرون عن الغيب وعن الأخبار المستقبلية، فمنع من الذهاب إليهم والأخذ منهم. لأجل ذلك لم يصح الاعتماد عليهم في هذه الأمور. غير أن زمننا ليس زمن النجومية، وعلماء الكواكب ليسوا مثلهم الذين يخبرون عن الغيب، بل نحن نعتمد على المشاهدة والتجربة المباشرة، ويكفي هذا لاعتبار الحساب الفلكي. هذا من جملة دلائل هؤلاء. وكذلك يقولون أن القدامى أيضا اعتبروا الفلك، كما ذكرت قول ابن قتيبة وغيره، هم أيضا يعتبرون ويقولون هذا. فالعبرة اليوم بالحساب الفلكي هو اعتبار بوسيلة أخرى غير وسيلة الرؤية البصرية، وهي وسيلة صحيحة للوصول إلى نتيجة واحدة. إذن الأخذ بالعلم الفلكي والحساب الفلكي لإثبات القمر وظهور القمر صحيح، يعتمد ويعتبر به. لكن أنا رأيت الفيديو للدكتور القرضاوي حفظه الله تعالى قريبا في اسطنبول، هو ينكر اعتبار الحساب الفلكي لإثبات العيد ورمضان في يوم واحد للدنيا كلها. هذا جانب آخر من الموضوع. اختلاف المطالع معتبر أو غير معتبر. أنا كنت أتكلم الآن عن الأخذ بالحساب الفلكي جوازا وحظرا، يصح أم لا يصح. الذين ينكرون ومن المعاصرين الذين يقولون لا نأخذ بالحساب الفلكي، هم يقولون إن علم الفلك والحساب الفلكي كان موجودا في قديم الزمان، حتى كتب وألف في الموسوعات، كتب في موسوعة أمريكية انسايكلوبيديا أمريكانا وانسايكلوبيديا أوف بريتانيكا وغيرها من الموسوعات، ألف فيها وأخبر أن علم الفلك والحساب الفلكي كان موجودا في قديم الزمان، في زمن النبي صلى الله عليه وسلم وبعده كان معلوم جدا، الناس يعرفونه وعندهم معرفة منازل القمر، وكل العلوم كانت عندهم موجودة مبادئها، لكن العلماء لم يعتمدوا عليها، فكيف نعتمد عليها اليوم؟ هذا ما يقول هؤلاء الطائفة الثانية. ويقولون لا يتفق علماء الفلك على ظهور القمر في كل الدنيا. يمكن أن يقولوا أن رؤية القمر ممكنة في هذا المكان، لكن العبرة ليس إمكان الرؤية،
العبرة بالرؤية، لأن إمكان الرؤية موجود في ليلة 29، في كل ليلة 29 يمكن رؤية، لكن ليس العبرة بالإمكان، العبرة بالظهور، إذا ظهر ورآه الناس. لذلك ذكر العلماء أحكام مفصلة في هذا الأمر. إذا جاءت الشهادة من خارج البلد، لأن الرجل رآه من تل أو من جبل مرتفع، ورأى القمر من هذا المكان حيث لا يرى أهل البلد بسبب الغبار، فيمكن أن نقبل شهادته. وهذا هو الحكم للرؤية من الطائرة. إذا رؤي القمر من الطائرة لكن لم تكن الرؤية من الطائرة البعيدة عن الأرض بمسافة كبيرة جدا حتى لا يمكن أن نرى الطائرة من الأرض، فبهذه المسافة هذا يعد من اختلاف المطالع، كأن المطلع اختلف لأهل الطائرة من أهل الأرض. وإذا كان هو بعدة أمتار، بآلاف الأمتار كما يكون الجبال، فيمكن أن نأخذ بالشهادة من هنا، وهذا بسبب صفاء المنظر وصفاء الفلك أمامه، فيعتبر الرؤية من هناك. ويقولون نحن نعتبر بهذه التفاصيل ونحن نأتي بهذه الأحكام، فلا عبرة بالحساب الفلكي الذي يقول اليوم يمكن اليوم أن يظهر ويمكن أن لا يظهر اليوم، هذا الاعتبار غير صحيح. فهذان طائفتان، في جانب هذا وفي جانب هذا. ما هو الموقف في هذا الأمر؟ الموقف في هذا الأمر كما يبدو لي أن العبرة المطلقة غير صحيحة، والرفض المطلق غير صحيح. العبرة المطلقة غير صحيحة، لماذا؟ لأن العبرة المطلقة إذا كانت العبرة المطلقة، يعني الحساب الفلكي قال في يوم واحد، اليوم يوم القمر، يمكن للدنيا أن يعتبر بهذا اليوم، فهذا خلاف طبيعة. لماذا؟ لأن البلدان المختلفة البعيدة لا تتفق على الليل ولا تتفق على الرؤية، عمليا لا تتفق. الرؤية كانت هنا بعد المغرب، وفي نفس الوقت هناك الشمس تطلع، فكيف يمكن أن تكون هذه الرؤية معتبرة لهم، معتبرة لهؤلاء؟ بسبب ذلك إطلاق الأمر عند علماء الفلك غير صحيح. والرفض المطلق لا نستفيد بهذا العلم في إثبات القمر أو في إثبات طلوع أو ظهور القمر. هذا أيضا قول هو قول يصرف النظر عن الوقائع والحقائق والعلم والكشف، وهذا غير صحيح وغير مقبول، مرفوض، لأننا نستفيد بكل الوسائل الجديدة، فلماذا لا نستفيد بهذا؟ لكن كيف نستفيد وإلى متى نستفيد؟ هذا مهم. أرى أننا نستفيد من علم الفلك في إثبات بعض الكليات والمبادئ الأساسية. مثلا علماء الفلك يقولون بالنظر إلى منازل القمر أنه لا يمكن لأهل كرلا أن يروا القمر في هذه الليلة، في ليلة 29، لا يمكن، لأن القمر صار نيومون الآن، لا يمكن أن يرى، فيكفينا هذا أن نقبل أنه لا يمكن اليوم. وإذا جاءت شهادة رجل رجلين لا نقبل، لأن هذه الشهادة مخالفة للتجربة، مخالفة للحقيقة العلمية، فلا نقبل هكذا بأنه قال فلان وفلان فنقبله، لأنه قد وهم وقد توهم في أمر رؤية القمر، فلا نعتبر قوله. وهذا ما يقوله بعض العلماء، على الأقل
أن نقبل علم الفلك في النفي. في النفي نقبل، نستفيد بعلم الفلك، وإن لم نستفد في الإثبات على الأقل نستفد في النفي. لماذا لا نستفيد في النفي؟ لماذا لا نستفيد في النفي ونحن بعض العلماء وأهل الفتاوى يقولون إذا كان علم الفلك يقول لا يمكن اليوم، لن يمكن بالعلم، لكن جاء الشهادة لرجل ورجلين نقبل ونعلن أن القمر طلع. هذا غير صحيح، غير دقيق. في الإثبات نحتاط. في الإثبات هم يقولون يمكن اليوم أن يظهر القمر لأهل كرلا، يظهر بمعنى يمكن رؤيته من الأرض. ففي هذا الأمر يستحسن لنا أن نستفيد بالآلات من المكبرات. وكذلك أهل العلم يكشفون لنا موضع ظهور القمر، في هذه الزاوية يظهر القمر، فنعتبر هذا ونستفيد ونرى، لا نعتبر عليه قولا، بل نستفيد به من المكبرات والمجهرات، أو نطلع على بعض الأماكن المرتفعة وأماكن صافية لا غبار عليها حتى نرى. فإذا جاءت الشهادة نقبلها باعتبار الرؤية مع الجمع بإمكان الظهور من علم الفلك. هذا رأي وسط معتدل للاستفادة من علم الفلك وعدم الاعتماد الكلي القطعي على علم الفلك. وأخيرا أذكر المطالع، لأن هذا موضوع يتعلق بالسابق وإن لم يكن هو موضوعكم اليوم. المطالع تختلف أم لا تختلف؟ فيه اختلاف بين العلماء عند القدامى وعند الجدد. اختلاف المطالع صحيح أم لا؟ يقول المتقدمون من الأحناف والمالكية والمشهور من المذهب الحنبلي أنه لا عبرة باختلاف المطالع، لا يكون اختلاف المطالع. إذا ظهر قمر ورؤي قمر في مشرق يجب على أهل المغرب أن يقبلوه ويصوموا به. عجيب، اليوم لا يكون هذا مطلقا. العلماء القدامى خاصة الحنفية إلى الآن في كتب الحنفية المعتمد عليه من القول كما يقولون ويكتبون كتابة عدم اعتبار اختلاف المطالع. فعندهم في رؤيتهم وفي نظرهم العيد والصوم للدنيا كلها في يوم واحد، إذا كانت الخلافة الإسلامية، خاصة إذا كانت الخلافة الإسلامية يكون هناك اللجنة لرؤية القمر، فإذا ظهر وجاءت الشهادة لرؤية القمر من بلد إسلامي يجب على بلد آخر للمسلمين أن يعتبروا هذه الرؤية إذا وصلت إليهم الشهادة ويعتمدوا عليها. لكن الشافعية والمتأخرون من الأحناف، وهذا صار رؤية عامة للناس بعد اكتشاف أمريكا، البعد الكبير حصل في الدنيا لم يكن في ذلك الوقت. فالمتأخرون من العلماء لعلهم أو كأنهم أجمعوا على اعتبار اختلاف المطالع، وهذا قول يعني صحيح معتبر. اختلاف المطالع رأي صحيح، لأن البلدان البعيدة جدا مثل أمريكا والهند لابد أن تكون هناك المطالع مختلفة للقمر، كيف تكون موحدة؟ غير صحيح هذا القول. طبعا هذا الاختلاف بأي شيء نحده؟ باعتبار البلدان، باعتبار الممالك، باعتبار الولايات، بأي شيء نحده حدا؟ باعتبار مدة السفر للقصر. اختلاف بين العلماء الذين يعدون اختلاف المطالع معتبرا، هم أيضا يختلفون في هذا الأمر. ماذا نعتبر؟ الاعتماد لهم على حديث ابن عباس رضي الله عنه
حديث كريب رحمه الله، وهو جاء من الشام. في الشام كان معاوية رضي الله عنه رؤي القمر هناك فأمر بابتداء الصوم. هو جاء في أيام رمضان إلى المدينة المنورة، وأهل المدينة المنورة لم يصوموا إلا بعد يوم من أهل الشام، لم يصوموا في ذلك اليوم الذي صام فيه أهل الشام. فأخبر كريب: نحن صمنا في ذلك اليوم. قالوا لي قال لي ابن عباس رضي الله تعالى عنه، فقال: ما رأينا الهلال، ما رأينا الهلال. فلم يعتبر بقوله لاعتبار اليوم الأول الذي فاتهم من أيام رمضان، بل هو الذي جرى على حسابه وأبقاهم على حسابه. بين الشام والمدينة هذا الفرق وقع، واعتبر ابن عباس رضي الله عنه هذا الفرق صحيحا. هذا الدليل لاختلاف المطالع. لكن أي اعتبار اختلاف المطالع؟ في أمر اختلاف المطالع يكتب يعني بعض العلماء الاعتبار البلدي، لكن هذا القول غير صحيح مطلقا، لأن البلدان حدت بغير حساب المطالع. إذا كان الاعتبار هذا فالذي قام على الحدود والثغور في هذه الجهة هو الذي يصوم في يوم آخر ومطلعه مختلف عن الرجل الذي قام جنبه في جانب آخر من الثغر. اختلاف المطالع يقع هنا، غير أنه لا يقع بين أهل كشمير وأهل كيرلا، لا يقع الاختلاف، ولكن يقع بين أهل كشمير وأهل باكستان. عجيب هذا، لأن المطالع لا تختلف هكذا. فماذا يعتبر؟ يكتب الأحناف في هذا الأمر: يعتبر باعتبار بلاد بعيدة وباعتبار بلاد قريبة. البلاد القريبة في مطلع واحد، والبلاد البعيدة في مطلع آخر. والاعتبار بالبلاد البعيدة باختلاف الساعات والأوقات الكثيرة، لكن ليس له حد منضبط جدا. فهنا أقول يحسن أن نستفيد من علم الفلك في هذا الموضوع. علم الفلك يخبرنا أن القمر يمكن رؤيته في كيرلا ولا يمكن رؤيته الليلة في لكناو، فنستفيد أن هناك وقع الاختلاف في المطالع، هنا يمكن وهنا لا يمكن، فيعتبر هنا المطلع مختلفا عن مطلع لكناو. فهذا الاعتبار صحيح، والاستفادة من علم الفلك في هذا الأمر صحيح جيد. واختلاف المطالع شيء طبيعي، لأن النهار قد يكون في بلد والليل في بلد. فإذا عد عدم اختلاف المطالع اعتبارا، فلا يمكن تحديد الأيام والليالي القمرية بالضبط لكل الدنيا مرة واحدة. إذا أردت أن يكون العيد في يوم واحد للدنيا كلها لن يمكن، لأن أهل الهند إذا كانوا يفطرون لا يمكن لأمريكا أن يفطروا في هذا الوقت. إذا مضى يومك فيأتي يومهم، إذا مضى يومك يأتي يومه، فأين الاتحاد؟ فهذا الاتحاد غير ممكن عمليا. فيحسن الاستفادة من علم الفلك ببعض الجوانب، وعدم اعتبارها كليا بالاعتماد عليه. هذا رأي وسطي صائب راجح في نظري، غير أن الدلائل في كلا الجانبين موجودة، نصا قرآنا وحديثا، تاريخا، قولا للعلماء، آثارا، علما، بحثا، وتحقيقا. خلاصة ما قلت: علم الفلك علم راقي جدا، علم حديث معاصر دقيق جدا، لا يصح صرف النظر وغض البصر عنه بتاتا، ولا يصح الاعتماد عليه حيث ينكر فيه أمر السذاجة في الأحاديث: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. فالوسط
أن نعتبر في أمر الإثبات لإمكان الرؤية أو عدم إمكان الرؤية، ولكن لا نعتمد عليه بدون الرؤية الإثبات. لا نثبت بعلم الفلك والحساب الفلكي القمر بلا رؤية مطلقة، بل نحن نجمع بين الرؤية بالنظر إلى الحساب الفلكي حتى نجمع بينهما ونقدم حلا عمليا صحيحا جامعا بين الآراء المختلفة والأقوال المتعددة. وآخر دعوانا الحمد لله.